وليت مذيعة. سي شاكر ويلا جيهان تتواصل معاكم. نحن باش نعيشوا توا مراحل تحضير اللبلابي التونسي، أكثر الأكلات الشعبية شهرة في الوطن العربي. هو الجهود مقسومة بين الأيادي الناعمة لجيهان وبين الأيادي الخشنة لشاكر. نحن تو باش نهزوا صحفة اللبلابي، باش نكملوا نصبوا عليها بقية المكونات نتاعها كما قاعدين نشوفوا. Voilà، المطعم شعبي في قلب تونس العاصمة. وهاك الفازات نتاع شنو اللي فيها؟ ترشي ترشي والجو هذاك. ما غير صوص هرقمة وشوية زيت زيتونة. Très très bien، يرحم والديك. تراه سامحوني، هذا تو اللبلابي قبل ما نخلطوه، اما يلزم مازالت حاجة اخرى. عايشك. توا عملية التخليط نتاع اللبلابي مع اللبلابي يلزم يكون فما الترشي اللي هو عبارة على زيتون، شوية فلفل. هذه حالتي بعد أكل اللبلابي. سأنتقل إلى الرفيق الأعلى بعد لحظات. ادعوا لي ونوصيكم ما تعملوا لي أربعينية تليق بمجهوداتي الجبارة اللي قدمتهم لفائدة الإعلام التونسي. أربعينية براس أمكم باهية، خاطر سي باش نلتحق بالرفيق الأعلى. بعد عمر طويل. آخر يوميات مذيعة اليوم معاكم من محل اللبلابي في لافايت تونس العاصمة. Bye bye. تذكرها؟ Bye bye عدنان الشواشي، bye bye.